طبعا ما اسولف لكم القلق والتوتر، لا اراديا الرجلين ترجف. مباراة صعبة راح تكون على برشلونة بحكم تقدم اتلتيكو مدريد 2-0 بالاياب، بس ان شاء الله من مباريات الابطال اللي نستمتع بيها. بطل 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 بطل. والله صحيحة. ريمونتادا تاريخية، وقولوا على رشقال بطل. مستحيل مستحيل جاي يصير بالملعب. ما بيها اوف، ما بيها. بطل. يا بعلي من ضعج علاوي، والله العظيم تنزع الدرس لمن لابسه مشلب بيه. ضايج ضايج مخور، يلا عادي. يلا غيرها بغيرها ان شاء الله، ان شاء الله على الموسم الجاي. يلا واكلنا الاجبان. خوش كده. على برشلونة. لا حكي واقع والله هيك فريق حرام يطلع لو مو حرام. بالعباس حرام يطلع هيك فريق. بالحسين متعه. يعني هسه حرام من الابطال؟ ثق بذات الله لامين يمان متعه، وحق سيد الشهداء بدك هيك ماشيين عنك. والله جماعة برشلونة دومهم دردمة، بس يخسرون وظلوا يدردموا. تم خسرتوا بعد قعدوا وسكتوا. زين مقهور. وحق العباس ميت. على من؟ يا اخي شنو؟ يا اخي قلت الثاني نريد ناخذ الابطال، شو وقت؟ لا هي شو وقت تبرج؟ يا اخي ما تعرفون تلعبون. باقر ليش ما تعرف؟ يا اخي بيدر اليوم كل شيء ماكو. يا اخي انا شوف هسه انا اذا الابطال اذا طلعت منا باكر الريال هم اضوج اكثر بالزايد. يا اخي متعه ما تصير بالطوبه اذا طلعت برشلونة. هاي حكايتك صحيح. ما تصير متعه بالطوبه. والله حكايتك صحيح. فريق جاي يقدم متعه جاي واخي انا سبنا باوع طوبة. والله اريد فريق يمتعني، صح لو مو صح؟ يا اخي لامين يمتع. يا اخي لامين كبيرك العباس يمتع، يا اخي لامين يمان طرقاعه، يا اخي من يكض الطوبه عباله سحر ساحر وفنان الله وكيله. صممت له تصميم لامين اهل كله بطاقة حمراء بطاقة حمراء بطاقة كله بالابطال بطاقة حمراء، ماكو شنو يعني هاي لعبه حاسمة المفروض ما فيها بطاقة حمراء. شنو من حظ هذا عتهم؟ شنو يا الفقر بيهم انت. العباس هسه ما ابكي حتغتغي والله العظيم. والله متعه الابطال برشلونة. هسه انا ما اشجع برشلونة. سيد الشهداء ساق واحد يباوع له لبسه حلوة باص حلو. عوفنا احب برشلونة. عم الفريق اللي يقدم اعطيني فريق مثلا يقدم طوبة حلوة. ماكو احب يا اخي اتمتع، انا احب يعني لعبه المراوغه، احب هيك نقله حلوة باص حلو. متعه بالطوبه يا اخي. بالعباس حرام يطلع هذا الفريق. وين الوعد؟ وين ابوك هسه شنو حالته؟ كفيلك ابوي هسه الحجي بالدوام وعلي اليوم ينتهي، اليوم باكر يجي مطنقر البيت كله ما حد يفكها يلف راسه وينام. انا خايف هسه يقتل المدير. ابوي كل شو لا وعلي الحجي غافل برشلونة هسه طلع برشلونة. هو صار له يومين يقول يصلي. لا هو قال ابوي ما احتمها والله قبل لا تبدا اللعبة قال، قلت له ابوي ها شنو؟ قال ابوي ما اشوفهم انا يفوزون. باكر ما قال هم يصير زين باكر من يجي ما حد يحكي وياه. ياخذ كم يوم على هالحالة. باكر باكر يطب ابوي خليه يشوفه كله. باكر ابوي مطنقر شياح. باكر ما اجى عصبي فول. راد له درنفيس. انت هسه باكر ما اجي وين؟ اقول لك وين الدرنفيس ضيعته ب 2015. يا ابوي لا عمي هسه يتذكر هذا ضيعت الناظور. الناظور له طال الكوري. باكر يرجع على الناظور. ما تتذكر من ضاع الناطور؟ قال ساعتين ندور على الناطور. وقال راد يخبزنا خبز بوقتها، عصب قال اقول لك انت ضيعته، قلت له مو بالعمل هناك مو يجون مدراء كوريين. ايوه يعطونا هدايا وانت تضيع بيهن. هدايا، فهذول اللي يجيب يعني الثمينات ما موجودات. وانت تصور بيهن وتضيع بيهن. هلا بالبرشلونيه. يا برشلونيه. بس ابوش بس الدريس. والله بس ابوش لبس الدريس ولبسات الدريس. فقرتينا فقر. تعال انت لابس الدريس. انت ما تنزع الدريس، انت وبنتك كلمة لابسين الدريس. ابا عجل. رياضي. لا والله. تعرف نفس تشكيله برشلونة تعرفه؟ اي عرف لامين هذا. بس لامين؟ رقم 19. كفيلك. 19 لامين. برشلونة ولا كافة ولا راكض وراه. عمي ابا عن جد مرة ثانية لا تلبس. لا نزعها عمي، خذ بنتك يلا. يلا شي هاي تو لبس. يلا خذ بنتك يلا. واتفق. العراق فزنا. حسيت تو لبست الدريس لو لابست. والله انت فقر انت وبنتك فقور. يلا اطلع برا، يلا اطلع برا. ما اصدق، ما يعني صدق محظوظين والله العظيم. الريال شنو جيت اشوف اللعبة 1-0. انتهت بطل. انا برشلوني بس كلمة الحق لازم تنقال، الريال اليوم كان يستحق مع السلامة. خبصتونا، احنا ملوك اوروبا والريمونتادا لعبتنا. ابلع كاف سكتوا. خليفة جعفر يلا ماشي. من وقتكم شوية ضحكوا على ريال مدريد. حطيت راسي غير انام، دقوا علي اصدقائي صار لهم ساعة و42 دقيقة نتفق على الطلعة، انا اقول لهم اريد انام وهم يقتنعون بي، لا خل نروح نتريق ونلعب بلاي وحماسية واجواء، وقنعوني. وبنفس الوقت هم ما قدرت انام، المنطقة قيد الاعمار جاي يشتغلون بيها، يقلطون الشوارع والحفر ويجمع الصوت، صوتي يدق غرفته براسي. وبنفس الوقت اليوم نوم ماكو، نومه متخربطه، فقررت ابقى لحد الليل اليوم عشان تتغير نومتي. ما شاء الله. شلون طالب مدرسه مهذب، شلون محترم، واحد بوبجي، اخلافك ما نفوز ولا game. البطل شوف الاناقة باع الترتيب يا اخي، انت يا اخي عجيب، كبير والله كبير. اذا غلبتني احذف اللعبة. من حسين اذا غلبتني بعد ما كنت اليد. اكثر بشر يصعد بالعالم، دومنا طاولي بليارد بلاي بكلهن ما يقدر علي، بوبجي والله باحلامه. يلا قدامكم.